وأطيعوا الله ورسوله ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم. يا فتاح يا عليم المدد يا رسول الله عليك المعتمد. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. يا رسول الله كن بنا شافعا أنت والله شفيع الله. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض